Donc, ceci est un tutoriel pour les admins, comment remplir l'application form et comment remplir la carte de documents et la COD. Donc, ce tutoriel est préparé par les responsables locaux de Monastir pour le mandat 2017-2018, le Lori Ezergnaba et le Léo Koussaïfili. Donc, mais notre site اللي هي FMSA et FMSA.org نمشيو Exchange Platform. هنا باش يتحلنا باش نعمل فيها لوجين، تحطوا الميل اللي عطيتوه نتوما للريسبونسابل لوكال والباسورد اللي باش يعطيها لكم هو. دونك بعد الكونيكتيو يطلع لكم باج هيك. دونك تطلع على اليسار ثم المانجمنت، البار اللي على اليسار اللي فيها سكوبي بروفيشنال اكسشينج وسكوبي ريسيرش اكسشينج. دونك نتوما تشوفوا الكونترا نتاعكم، كان الكونترا نتاعكم سكوبي تدخلوا الابليكيشن فورم الكارد دوكيمنت اللي تحت سكوبي من فوق، كانوا سكوري تحطوا له. دونك pour le cas نتاعي عندنا الكونترا نتاعي سكوري، دونك تدخل الابليكيشن فورم اللي تحت سكوري ريسيرش اكسشينج. طلع لي لهنا الهاك نتاعي. دونك اني باش نعمرها، دونك ندخل في الان. دونك هنا يطلع لك لو كونترا assigned to this account، معناها الكونت نتاعك. دونك عندنا هنا hosting انيمو، البلاد اللي انت باش تمشي لها، الانيمو ناشونال ممبر اورجانيزيشن اللي هي الاورجانيزاسيون اللي باش تقبل القاعدة في البلاد هيك. برتغال اني، دونك لازمكم تعرفوا اسم الانيمو اللي انتم ماشيين اللي هو هنا اني. كونترا exchange is unilateral no، خاطر الكونترا نتاعي bilateral، دونك الكوست اللي باش نخلصو هادي is zero. Donc, exchange is for specific month 7, contrat spécifique pour le mois de juillet. هنا تبتو في لي دوني هذوما باش تعرفوا اسكو الكونترا نفسه اللي خديتوه ولا لا. دونك هنا upload your picture، photo personnel، family name و first name، لازمكم تحطوهم كيما موجودين في الباسبور، كيما مكتوبين في الباسبور. date de naissance، nationalité، passport number، لازم تحط نيميرو الباسبور، ولازم الباسبور نتاعك يكون فاليد وفالابل حتى بعد ما تكمل الشونج نتاعك 6 شهور. معناها كان نتوما خارجين في جويي، لازم الباسبور في جويي 2018 لازم الباسبور نتاعك فاليد حتى جانفي 2019. دونك لهنا language spoken نلقاو انجلش و بورتوغيز. ندخلوا لهنا باش نفسرلكم حاجه. دونك تدخل الاكسشينج كونديشنز نتاع البلاد هذي اللي هما تلقاهم لنا، ثم اول سكوري اي سيز و اول سكوري اي سي. اول سكوري اكسشينج كونديشنز خاطر اني الكونترا نتاعي سكوري. دونك ننزلو هكا، يطلع لك باش تلوج انت على الانيمو نتاعك. الانيمو نتاعي اني. دونك ندخلو هكا نشوفو برتغال اني. هنا تو باش يطلعولي لي اكسشينج كونديشنز نتاع البرتغال. نمشيو للانجويج. languages English excellent required، Portuguese good not required. دونك لهنا باش اللايف نتاعك تكون اكسبتي لازمك في الانجليش تكون excellent. دونك لهنا ترجع تحط في الانجليش excellent. بالنسبه للبرتغيز مادام هي not required هنا خاطر انجليش excellent، دونك لازم يا اما تحط excellent يا اما native، ولا هي دو بريفيرونس لهنا تحط excellent خاطر معناها مش native. دونك برتغيز unknown تنجم تحط fair ولا unknown، معناها مش مشكلة، المهم اللي هي not required دونك مش مشكلة. سينو pour الانجليش لازمك تحط excellent، سينو العيب راهي باش ترجع refusé. نمشيو add language spoken. هنا تنجم تزيد انت باش معناها تحسن، تحط مثال فرنش ولا Arabic ولا حاجة كيما هيك، ولا لي لونج اللي تحكيهم. students medicine related info. لهنا باش تعمل medical school تحط ذاك اللي انت تقرا فيه. medical student since أول عام دخلت فيه فاكولتي ميديسين. clinical student since معناها العام اللي باش وليت فيه وإلا باش تولي فيه étudiant en deuxième cycle. par exemple هنا أنا الكام تاعي 2016 ولا هنا 2018.
هنا الير date of graduation لازم تحط المانث والير معناها وقتاش انت تكمل 5 اني متاعك باهي دونك street and هنا student mailing and electronic information street and number city postcard باهي بالنسبة للريجيون لهنا الريجيون مش معناها الريجيون اللي تسكن فيها انت لهنا الاساسيامات تابعة ال EMR region دونك هنا في الريجيون الكلنا باش نعملو EMR EMR country Tunisia phone number alternative phone number email and alternative email دونك هنا وصلنا للديزايرد بروجيكت بالنسبة للديزايرد بروجيكت vous allez choisir les projets de recherche اللي انتم تحبوا معناها تمشيو تعملوا ستاج فيهم دونك تختاروا 3 بروجي par exemple هكا وجانسيست انه لي 3 بروجي يكونوا من 3 فيل ديفيرون سينو لايف راهي باش ترجع لهنا كيما تشوفوا ما فماش السيتي معناها تنجم تختار كان لي بروجي ان فيت لي بروجي تمشي تشوف انت لي بروجي في السيت وتلقى كل بروجي خاص بالسيتي هيك دونك ما تستحقش انت باش تحط سيتي خاطر كل بروجي عنده فيل خاصه بيه سبيسيفيك وراهو الي اوبليغاتوار باش تحطوا 3 بروجي دو 3 فيل ديفيرون دونك باهي كيفاش نشوفوا لي بروجي نرجعوا ندخلوا للاكسشينج كونديشنز باهي projects available link to projects database لهنا يطلع لك لانمو واليونيفرسيتي دومين ايتيك هنا في الداتابيز لا ليست دي بروجي اللي موجودين في العالم الكل دونك لهنا تطلع لك الباب تختار لانمو نتاعك un importateur تمشي سيرش دونك لهنا يطلعوا لي لي بروجي نتاع البرتغال الكل وهنا هاكا كيما تشوف تطلع لك يونيفرسيتي دونك معناها او ميم طون فما الفي دونك دو بريفيرونس و il est obligatoire en fait de choisir 3 projets de 3 villes différentes وبالنسبة لسكوبي c'est la même chose vous allez choisir la ville et le service donc il faut choisir 3 villes différentes donc لهنا exchange details بعد فما question do you give preference to the city or to the project هنا كان انت تحب معناها دو بريفيرونس شنو تحب معناها تكون تتحط حسب السيتي ابجل ولا حسب البروجي باش تعمر دونك فما exchange details duration in week 4 weeks exchange start exchange end هنا كيف نرجعو ل exchange conditions دونك نرجعو ل exchange conditions ونشوفو لهنا باش نلقاو calendar remarks we only accept students on the calendar months معناها يبدلوا calendar months من لو بروميير حتى تمشي لو 31 معناها لازم تمشي من اول شهر لاخر شهر for example لهنا باش نعمر من البروميير جويي حتى تمشي لاخر حتى تمشي 31 جويي كان ما فماش في الكالندر ريماركس ولا حتى شيء دونك تنجم تحط non calendar months معناها تمشي من السيت حتى تمشي للسيت نتاع الشهر الجاي اما دو بريفيرونس في الصيف في السيزون استيفال تمشيو في الكالندر مانث دونك do you need official invitation letter لهنا ديما ياس خاطر الانفيتيشن letter هذه هي اللي تنجم تاخذ بها الفيزا I will obtain insurance otherwise my exchange will be cancelled yes زادا would you like to be placed with another student كان مثال انت عندك شكون تعرفوا ماشي نفس destination في نفس الشهر تنجم تحط student name اللي تحب تكون موجود معاه I would like to be placed based on لهنا باش تعرف تعمر اسكو city first ولا project first ولا both are fine additional notes from the student هنا the additional notes اللي هما باش يتبعثوا للوري للريسبونسابل لوكال نتاعك دونك بعدها نمشيو للكارد اوف دوكيمنت هنا تطلع لك for application form دونك
all documents highlighted in red are mandatory. Donc les documents المعمولين بالأحمر sont obligatoires. عندك photo, copie de passeport, motivation letter, vaccination card. بالنسبة للفوتو كيف فوتو بيرسونيل باسبورت كوبي لازمها تكون بسكانير سينو اللائف ترجع. موتيفيشن ليتر تعملها انت وتصح عليها وتكون في فورم فيشي بي دي اف. فاكسينيشن كارد تاخدوها من عند الانفيرميير الا في السكولاريتي في الفاك. البروف اوف انرولمنت واللانجويج سيرتيفيكيت هذوما اون فيت باش يتحل كود سور يهبط لكم ان شاء الله على الجروب. فيهم فما دي دوني باش تعمروهم parmi lesquels nom et prénom, carte d'identité, numéro d'inscription de faculté et quelques autres informations. اللي احنا من بعد باش نعمل لكم بهم proof of enrollment اللي هي attestation de présence من الفاك و language certificate كيف language certificate en anglais اللي باش تطبع عليها الفاك. دونك بعد فما curriculum vitae CV نتاعكم تكتبوه في شي وورد وكونفرتيوه في بي دي اف دو بريفيرونس لي فيشي الكل يكونوا في بي دي اف. ريكومنديشن ليتر دونك لهنا ريكومنديشن ليتر تكتبوا يكتبها لكم قراكم الفاك والا شيف سيرفيس والا كيما تحبوا معناها يا اما تكتبوها انتوما وتعطيه اللي هو يصح عليها ويطبع فيها والا هو يكتبها لكم ويصح عليها ومن بعدها تسكانيوها وتحطوها. دونك students record subject pass هذه الريليفيد نوت. الريليفيد نوت لازم يكون زاد كيف تسكانيوه يا اما بالفرنسي يا اما كان طلبوا بالانجلي تولي تترجموا معناها مش language certificate كيف قلنا باش تتعمل بالكود هي والproof of enrollment. donc motivation letter for project 2 و motivation letter for project 3. donc هنا ثم في motivation letter. بعد عنا health insurance assurance voyage اللي تاخذها من البوستر معناها بالحق ما صعيبة و دو بريفيرونس حتى كان يبدا special documents ولا دوكيومون موش هايلايتد بالاحمر ميسالش نعمروه ونبعثوه. other one لهنا كيف تمشي ترجع l'exchange conditions وتثبت اسكو النمو هذاك طالب شي اخر و اديسيونيل اللي يحبوا يبعثوه وقت انت تولي تبعث. دونك هذه السي او دي وان شاء الله التوتوريال هذا يكون فسر لكم كل شيء. دونك ما تنساوش الديدلاين هي نهار لو 12 نوفمبر. بربي نأكد على انكم تعمروا لايف بكري خاطر بالحق كل ما تبعثوا لايف بكري كل ما خير كل ما تزيد شانس باش تاخذوا البروجي ولا الديبارتمنت اللي تحبوا عليه والسيتي اللي تحبوا عليها زاد. دونك ميرسي بوكو.